استغل هذا الفيديو عشان أعلن عن مسلسلنا الجديد مدرسة الروابي للبنات، مسلسل أصلي عربي من نتفليكس. هذا المسلسل كثير بيعني لي أنا وشيرين، صرنا فترة عم نشتغل عليه وكثير متحمسة عشان تعرفوا أكثر عنه. فبس هلا أنا كثير مبسوطة حنفرجيك.